اهلا بيكم معانا في حلقه جديده من برنامجنا كلام عيال. اسمك ايه؟ علي. انت عندك كام سنه؟ في سنه كام؟ 5. ايوه عندك 5 سنين. في سنه كام؟ الكلاس بتاعك ايه؟ ايه؟ الكلاس بتاعك ايه؟ ما تعرفش؟ بي. 1 بي؟ انت في كي جي 1؟ ومدرستنا دي اسمها ايه؟ هورس. هم؟ هورس. حورس؟ ايه رايك في المدرسه؟ حلو. حلوه؟ اول سنه ليك السنه دي هنا؟ بتعمل ايه بقى في المدرسه؟ احكي لي. لكن وايه تاني؟ بلعب في الجرد تلعب في الجاردن؟ تلعب مع مين؟ مع أصحابي كلها. اسمهم ايه بقى اصحابك دول؟ مش عارف. مش عارف اساميهم؟ طب مين اكتر ميس بتحبها؟ بس يخليني أكتر. تلعب رياضه؟ ما تلعبش رياضه خالص؟ طب ايه هواياتك؟ ايه؟ تلعب على الكمبيوتر طيب؟ او على التابلت؟ ايه اللعبه اللي بتلعبها؟ لعبة التلفزيون بس. اسمك ايه؟ عند خالد. انت عندك كام سنه يا علي؟ فوق. فور؟ أيوة. سنه كام؟ سنة تمام. مدرستنا دي اسمها ايه يا علي؟ حرس. ايه رايك في المدرسه؟ حلو. حلوه؟ بتعمل ايه في المدرسه؟ بلعب مع أصحابي. بتلعب معاهم ايه؟ بلعب معاهم في الجرد. بتلعب معاهم في الجاردن؟ أيوة. طيب وبتذاكر؟ ايه؟ بتذاكر؟ ايه؟ انت شاطر؟ ايه؟ بتحب ايه بقى؟ بتذاكر ايه؟ بذاكر في المدرسة. شاطر. طب انت حافظ اي اغنيه؟ متعرفش تغني؟ ايه؟ طب بتلعب جيمز؟ ايه؟ بتلعب جيمز؟ ايه؟ بتلعب جيمز زي ايه؟ ايه؟ لا خلاص. اي لعبه وخلاص؟ ايه؟ لا. اي لعبه؟ ايه؟ طب مين اصحابك في المدرسه يا علي؟ اسمه ايه؟ ده اسمه يوسف وواحد اسمه عمر والتاني اسمه ملك والتانية اسمها سماعين والتانية معرفش كلهم مش عارفة. بتلعب ايه بقى مع اصحابك دول؟ بلعب يا اما مرجحة يا اما في الجرة. تمام. طيب اكتر ميس بتحبها في المدرسه؟ مس حنان وجنان. اسمك ايه؟ عبد الله. عبد الله. انت عندك كام سنه؟ 30. كام؟ 2 بس؟ 2 ولا 4؟ 2؟ انت في سنه كام؟ في 2. كي جي 2 ولا في كي جي 1؟ في 2. كي جي 2. مدرستنا دي اسمها ايه؟ حورس. حورس. ايه رايك في المدرسه؟ حلو. حلوه؟ بتعمل ايه في المدرسه؟ لا بذاكر. هم؟ لا بذاكر. طيب بتعمل ايه تاني؟ ولو بتلون؟ مش بتذاكر؟ لا بذاكر. بتذاكر ايه بقى؟ مش هنقطه بس. هم؟ مش هنقطه بس. طيب حافظ اي اغنيه؟ غني لنا اغنيه كده. ايه؟ غني اي اغنيه. لا ليه؟ كده. مش بتاخد اغاني هنا في المدرسه؟ ولا ما بتغنيش اغاني؟ انا غنى في العربية بس. طب بتحب الكوره؟ انت اهلاوي ولا زملكاوي؟ اهلاوي؟ اتفرجت على الماتش الاخير؟ انا اتفرجت على ماتش كتير. ايه رايك بقى في الاهلي الماتش الاخير؟ حلو. حلو؟ كان بيلعب حلو يعني؟ ايه؟ كان بيلعب حلو؟ اكتر ميس بتحبها؟ مين اكتر ميس بتحبها؟ مش ايه. ميس ايمي. اسمك ايه؟ ادم. ادم. عندك كام سنه؟ كده. 4؟ انت في سنه كام؟ كي جي 1. برافو. مدرستنا دي اسمها ايه؟ ايه؟
مدرستنا اسمها ايه؟ KG1A. ايوه المدرسه بقى بتاعتنا دي اسمها ايه؟ المدرسه اللي احنا فيها دي كلها اسمها ايه؟ هم؟ مش عارف؟ KG1. ايوه كي جي 1 ايه ده الكلاس بتاعك. المدرسه بقى اسمها ايه؟ اسمها حورس ولا لا؟ أيوة. حورس؟ ايه رايك في المدرسه؟ هي. حلوه؟ بتعمل ايه في المدرسه؟ احكي لي كده. بفطر هم؟ والعب واروح مع اصحاب الجاردن وبعدين تعمل ايه بعد كده؟ وبعدين نروح الكلاس. تمام. حلو أوي. وبعدين ناكل. تمام. وبعدين كل شوية مامتنا بتيجي راحت هي خدتني. طيب بتذاكر ايه بقى؟ بكتب ألف شطور. وب تمام. وبعدين لما اخلص المس تديني ستارز. برافو عليك، انت شاطر خالص. بتحب المدرسه؟ قوي؟ المدرسه عجباك يعني؟ شكرا يا ادم.